ازيكم يا اصحابي؟ عاملين ايه؟ وحشتوني قوي قوي قوي. انا النهارده جايبالكوا حلقه فاني من حلقات ووفو. ووو! يلا اللي لسه اللي ما اشتركش في القناه اللي ينزل دلوقتي هيشترك في القناه، يعمل لايك وشير وسبسكرايب. يلا هنبتدي. ان شاء الله الكرتون هيعجبكم لما الكرتون ده هيخلص ويوصل لحد اخر هنا. بابا ووفو نايم وتشوفوا حلقة فاني خالص. Daddy Wolf turns baby. Daddy Wolf turns baby. وهيبقى بيبي ويقول وي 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 وي. بابا ووفو بقى صغير. لبس له كنتينة. ايه ده؟ ابو باندو، ده ابو باندو. بيبي صغير. بيبي بيعيط. بيت اهو وهو يقطعها. وانا صغيرة كنت بقطع ورقة زي بابا ووفو كده. بصي هيرسموا، بيرسموا، بيرسم، عايز يرسم. انا كنت بحب تشخيب. انا كنت بحب الشخبطة. ليه؟ علشان وانا صغيرة كنت بحب شخبطة. ايه ده؟ رسم. ابو باندو جه، هتنيمه هنا. ابو باندو. ايه ده؟ بيبي بيعيط. بص يجيب له الرضع، يتف على ووفو. دول كانوا بيحلموا وبابا لسه كبير. بص الحلقة دي. بصي ده داي كاو، ديري كاو. بتأكله هاي. ايه ده؟ عايز ميه. عايز ميه. هو اسمه الكرتون ده اسمه وولفو، بس بيقولوا عليه ووفو. ده تقيل على ووفو. ايه ده؟ دي بعرضوها. الله، ده حلو قوي. يحطوا ميه. دول كانوا بيلعبوها مش بيعملوها بجد. وي الطرقة مكسورة. بص يعملوا ايه دلوقتي؟ We should build a bridge. هي يعملوا بريدج.
اهو حطوها. هي هيحطوا مكعب. اه هي بصي يحطوا. هي يعملوا ايه دلوقتي؟ بصي عملوها اخيرا. اهو عملوها. هي بيلعبوا. هي بصوا ده هياخد الازرق وده هياخد الاحمر. بافلو وبيجي فيرسز ووفو باندو. ايه ده؟ هيشيلوا بيضة. لو كسرت على الباندو هيبقى يكي وكيك. بصي دولي وكات ولوسي بتشجعهم. تفاح. خد التفاح. شفتكوا الحلقة دي فاني بيلفوا. هو ده قلم ولا ايه؟ ده خوفو. خوفو داير وبيزق كات ودولي ولوسي. بافلو بوفلو بافلو. بافلو ووف ووف وولف. ووف ووف ووف. هيكتب نفسه ووف. وولف. وولف. بافلو بيجري. اشجع ووفو. يا ووفو ووفو ووفو. مولي. بص المولي ده. And the winner is wolfoo and wolfoo. ووفو and بوفو. ووفو. هاي ايه ده الحلقة خلصت بسرعة يا اصحابي. انا اجيب لكم حلقة تانية. استنى. ادينا روحنا في حلقة تانية من حلقة ووفو. يلا هنبتدي. Kids versus baby dad. Kids versus baby dad. بصي ووفو بتحط ليبلو وبتحط روج. سوبرمان خدت منه السوبرمان وجايباله قصص بيه. عليه نحلة. قصة عليه نحلة. Lucy, this is only for adults. Being a kid is boring. عايزين يبقوا parents. هيبقوا parents والكبار هيبقوا kids والkids هيبقوا parents. You guys will be the parents and I will be the kids. عمري ما عملت كده في بابا ولا ماما.
بصي حتى بيبي بابا بيبي بابا. Daddy, give it back to me. بابا بقى صغير. بابا وفو بقى صغير. You are the parents now, remember? بيرمي عليهم الألعاب بيرمي عليهم الألعاب. ايه ده كل ده كل ده؟ Stop! لا لا لا. وهتشوفوا عياطة بتضحك قوي. هتشوفوا عياطة بتضحك. هينام عايز ينام. Come on! هجيب له سرير. شفت العياطة اللي بتضحك ده؟ العياطة بيضحك. عايز ينام بابا ووفو عايز ينام. يفضلوا ساعة كده بيلعبوا معاه ونام بالسوبرمان بتاع ووفو. Do you still want to be a parent now? No, لا I still prefer being a kid. البيرنتس هيرجعوا للوفو ولوسي اللي هما بيرنتس هيرجعوا كيدز تاني. وفو اوف ذا باست. ايه ده بيشغل قنوات. بتشغل قنوات لوسي. ده ريموت. Why are you so annoying? You're even naughtier than her when you were a baby. يقعد. Am I really that naughty back then? ايه ده نفس الحلقة اللي فاتت. مش عارفة يا صحابي الحلقة بتكرر ليه كده. علشان الأطفال ما شافوش الحلقة القديمة. ايه ده هيبقى البيبي هيبقى بيبي وي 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 وي. ايه ده الله البيبي شكله حلو قوي وقدامه شربات قوي. على فكرة الوفو ده الفاني. الوفو الكبير فاني لكن ده وفو فاني ودي وفو جميل. ده وفو دمه خفيف والوفو التاني الكبير فاني. يا البيبي اللي عمله ده وانا صغيرة ما كنتش بعمل كده زي بيبي ووفو. حطينا موكب علشان هيجي ويسيب السوبرمان بتاعه. اتزحلق ووفو. بيبي ووفو بيبي ووفو. بيرمي عليهم المكعب. عايز يعمل حمام. لا مش جعان ده عايز يعمل بيبي. Surprise!
He pooped. وفو كان هيرجع. Quickly. Okay, let's do this. Let's go. Where did he go? ايه ده؟ هو راح فين؟ راح فين بيبي وفو؟ قلعت له البتاع، تقلع له البتاع. What's that sound? ايه ده؟ مامته بره، ده كان بيحلم. Lucy, you're the best. You're the best. لوسي جميلة لوسي. Parts of the body. Parts of the body. What is? Body part. Hey guys. بصوا بصوا دي بقى. What do you think is the most important part? Body part. اختار مين يختار مين يختار. ايه ده؟ مراخير. The nose. Really? انا شامة الموبايل. Lucy. انا شامة الموبايل. انا شامة الموبايل. ايه ده؟ ما عندوش مراخير باندو. Let's go find the candy. هيلاقي الكاندي. هيشم ايه؟ ده بيشمنا، ده بيشمنا باندو. تفاحية اتكلت. مصاصاية. هيلف بديله الجميل ده. I think it's the mouth. It helps us eat many بقه مربوط ومش هيعرف ينفس ويموت. مش عارف ياكل. مش عارف ياكل. مش عارف ياكل. مش عارف ياكل. رمى في دماغه. بصي كانت بقى تركز بقى. كتم نضارة. بندو أمو تفاح. ووفو أمو سوبريرو. Let's go. هيروحوا دلوقتي وهما مش شايفين حاجة. هياكل. هتحطت في الباسكت. عايزة كيكة. مش هياكلها. Eye is the most important part. Yes, the mouth. لا ما تخانوش. Madam Cat. See Madam Cat. Body part. They are equally important. The Mouth to eat and speak. سامعين؟ To smell. The eyes to see. اتعلمتوا من مدام كات. Lucy, troublesome clown. بصي بقى تشوف حلقة مضحكة أكتر من حلقة بابا وهو صغير ووفو وهو صغير. هتشوفوا الحلقة المضحكة دي أكتر. Play with me. No, play by yourself. مش عايز يلعب معاها. ده كسلان من النوم. ايه ده؟ بيبي بتعيط. دي بيبي لوسي. دي بيبي لوسي.
ايه ده؟ بقوا 2. ايه ده؟ بقوا 3. لو كان عندي كده كانوا يبهدلوا البيت ويبهدلوا الدنيا ويبهدلوا اوض. ايه ده؟ لو كان عندي كده كانوا يبهدلوا الدنيا. تنتينة جاب لهم التنتينة. البيبي الجميلة دي، البيبي الجميلة. ايه ده؟ دي بتعيط. هتجيب لهم الألعاب. ها جاب لهم بازيتير وإلسا وإسعاف ومش عارفة اللون الأصفر ده اسمه ايه. ايه ده؟ عايزين يلعبوا مع البطة لما البطة ندهت عليهم. ايه ده؟ في واحدة عملت بيبي. في واحدة عملت بيبي. يا ده كيف. ايه ده؟ في واحدة ناقصة اللي هي لونها الأزرق، لابسة فيونكة أزرق وتنتينة لونها أزرق. ايه ده؟ دي بتوقع الزرع. تعب منهم. أزرق اهو. اهو البيبي. هتحطهم في السرير دلوقتي. ايه ده؟ مش عايزة تطلع. قعدت. بصي البتاع ده. تعبت. ايه ده؟ بصي هتفتكرها هي بيبي. على طول بتصحيه وهو بيشيلها وهي قد بعض. بقت كبيرة تاني. Sorry, Lucy. I will play with you. هيلعب معاها. Naughty baby alien. نوتي بيبي الين. ايه ده؟ ده كل ده بياكل. ايه ده؟ ايه ده؟ اللبن الدلع. ده بيصوت الالين. ايه ده؟ ايه ده؟ بيهز ليه كده؟ ايه ده؟ الين جه. هينزلوا. ايه ده؟ ده ماسك البيبيات الرخمين. Wolfoo, help me take care of them. ايه ده؟ هيربيهم. باي باي باي. سلام سلام سلام. هي طلع. بترضعه وهو مش عايز الرضع. ايه ده؟ الرضع وقع. ايه ده؟ ده خدت الفيونكة بتاعتها. خدت الفيونكة. اديها الفيونكة. فشكلها فايكي خالص لما قلعت التوكة بتاعتها. بصي دي هيجي سريع وهي تدور. ايه ده؟ لوسي داخت ووقعت. بصي البيبيات دول بيلعبوا بالسوبرمان. خد السوبرمان وبيخدعوا وعارف يقطعوا السوبرمان. بصوا شوفوا ايه ده؟ بقى تلبوس منه ساعين يا حبيبي. بتنشف له باستشوار. انا ما عنديش استشوار بالشكل ده باللون ده. انا عندي استشوار لونه بينك غامق شويه. هتحطهم هنا. هتمسكوا وقعته. البيبي الاصفر.
ايه ده؟ ازاي البيبي بيطير؟ البيبي بيطير. هترجعه صغير زيهم. ايه؟ يوفو بقى صغير. بصي بتقول علشان تمسك البيبي. البيبي هيرجعها وهي صغيرة برضه. وي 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 ايه ده؟ الحلقة خلصت. لو عجبتكم الحلقة ما تنسوش تعملوا لايك وشير واشتراك في القناة. يلا ابعت لكم 200,000 بوسة. باي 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 باي. هبعت لكم 200,000 بوسة. باي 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 باي. يلا باي.